وهنا كنت مستني رد فعله. تعالى لا تعالى يا باشا حرام. تعالى تعالى بس كده. في ايه اللي حصل؟ تعالى هتقول لي ما في ايه؟ تعالى في ايه؟ تعالى يا باشا في ايه؟ في سلعه في رمضان في ايه اللي حصل؟ يا حرامي. طب ماشي عرفني في ها ايه؟ لا يا باشا ايه اللي حصل؟ ايه الواد الفجر ده؟ خدت حاجه يا حبيبي؟ لا. امال في ايه يا باشا؟ طلع شوف بس بص كده في جيبه. اللي بص حصل؟ كده في جيبه بس. معاك ايه يا حبيبي؟ لا ليه كده؟ ليه ده بقى؟ استنى يا باشا بعد اذنك. بعد اذنك انت بتسرق زبادي يا ليه؟ باشا بعد اذنك ها؟ مش شايفني؟ يا باشا انا شايفك انت على دماغي انت مش بس. داخل المحل، انت مش داخل المحل. اه يا باشا دخلت اضربه المحل. ازاي؟ انا اللي انت قفشته لك. يا باشا اضربه خد ازاي؟ اديني مكافأة. اضربه ازاي بس عرفني. مش كده عيب؟ طب انت المفروض تديني مكافأة ان يا انا باشا مش قفشت. كده عيب؟ ماشي يا باشا. باشا ده دخل تروح الحلقات يا باشا. اه اتفضل تمشي. اه عايز حاجتك اعملها لك؟ لا الصراحه وانت الله يا انت باشا بتشجع العيال يا ده باشا على الكلام ده. يا باشا انا مره مش عايز عنك منك حاجه. مره عنك انت يا انا مش عايز حاجه. لا لا انا مش عايز يا حاجه باشا والله. مره عنك ماشي بعد على اذنك إذنك. يا باشا. في ايه اللي حصل؟ ينفع كده؟ انا كنت بس عايز ده عشان الصح. ما ينفعش كده يا حبيبي والله. لا انا مفيش صح. مش كده عيب؟ مش كده عيب؟ مش تعرفني؟ مش انا دخلوك كبير؟ انا كنت خدت لا ما تخافش يا حبيبي عرفني. عرفني اعمل لك اللي انت عاوز. قول له يا عمو انا معيش فلوس وعايز كذا كذا كذا. معيش الا 5 جنيه. انا هجيب لك اللي انت عايزه. لا مش زعق. هزعلك ليه؟ مش كده عيب؟ لا ما تخافش. قول له يا عمو انا عايز كذا كذا يا عمو عشان معيش فلوس. معيش الا 5 جنيه دي. اعمل لك اللي انت عايزه. ماشي. انتوا كام واحد في البيت؟ شوف انا اجيب 4. ماشي هجيب لك اللي انت عاوزه.